السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طلابنا حبايبنا طلاب الصف الأول الثانوي دفعة 2026 حبايبي الغاليين. الفيديو السابق احنا حلينا معاكم الكلمات الرئيسية والكلمات الهامة بطريقة سهلة ومبسطة، ان شاء الله تكونوا استفدتوا مننا. والنهاردة في الفيديو ده احنا هنحل معكم التعريفات الديفينيشنز والسينونيم والانتونيم والاكسبريشنز والتعبيرات. تمام كده. يا ريت لا تنسى الاشتراك في القناة ليصلك كل ما هو جديد، وتفعل زر الجرس وتكتب لنا كومنت حلو زي حضرتك كده. تعال نبدأ في الديفينيشن وفي أول سؤال. Is firmness of purpose that becomes someone working toward a goal despite all bests. يعني بيقول لك الثبات في غرض بيحمي ال... يعني بيخليك تعمل من أجل الوصول للأهداف. يعني أنت هنا بتوصل لهدف بالرغم العقبات، برغم العقبات والصعوبات، بالرغم العقوبات والصعوبات فأنت بتوصل. فطبعا أنا هاخد determination اللي هي معنى عزيمة أو إصرار. بدل قالك في عقبات وصعوبات يبقى خد معايا determination اللي هي عزيمة أو إصرار. السؤال التاني is something handed down from easier generation that continues to affect the present. يعني هو بيقول لك من الأجيال القادمة المستقبلية السابقة وبتستمر ان تأثر على المضارع، على الحاضر. يعني طبعا مش هيريتج التراث، ولا preservation اللي هو الحماية وايه علاقتها بالجملة، ولا انسيستور اللي هي اسلاف او جد. لا، انا هاخد legacy اللي هي معنى ميراث او تراث، ميراث او تراث اللي هي legacy. تمام. السؤال الثالث is the act of giving up something available for a more important purpose. بيقول لك هو فعل بيدينا أشياء قيمة، شيء قيم وبيكون أكثر أهمية أو أكثر غرضا. يعني بدل يتكلم عن قيمة يعني جيدة ومهمة، يبقى خد sacrifice اللي هي معنى التضحية. تمام. تمام. السؤال الرابع بيقول ايه is the shared sense for belonging to a country formed by its history, culture and values. يعني بيقول لك هو بيعتبر بينضم لدولة زي التاريخ، شكل من أشكال التاريخ والثقافة والقيم. افايلوز يعني هنا بدل يتكلم عن تاريخ وثقافة وقيم، على طول كده في كلمة عندي اسمها الهوية القومية اللي هي بتعرفك تاريخك، ثقافتك، لغتك وقيمك. فطبعا انا هاخد ايه؟ طبعا اللي هي national identity اللي هي معناها القومية او الهوية القومية. تمام. ننتقل على اللي بعده. is the state of knowing about or noting a fact, problem or situation. هنا بيتكلم عن ان انا دي عبارة عن حالة معرفة وبركز وبلاحظ الحقيقة ومشكلة وموقف. بدل يتكلم عن المعرفة نوننج يعني ليها علاقة بالمعرفة، معرفة حقائق، مشكلات، مواقف. خد على طول معايا اللي هي awareness اللي هي معناها الوعي، الوعي او الادراك، الوعي awareness. تمام.
واللي بحط لك تحتيه خطوط في الجمل دي الحاجات المفتاحية اللي تسهل عليك انت لو في الديفينيشن التعريفات بطريقة سهلة، يعني تكتبها في كراستك وتسهل عليك الديفينيشن ده. تمام. اللي بعده a motivation a motivation فين انا في رقم كام 6 سوري. a motivation a motivating influence that sparks creative thought on action or actions is called نقول بيقول لك a motivation دي معناها التحفيز او التشجيع. فدي بدل قال لك التحفيز او التشجيع، والكلمة دي بالله عليكم مهمة يا ريت تتحفظ، اللي هي a motivation دي. a motivation اللي هي معناها تشجيع او له تأثير على افكارنا المبدعة وافعالنا. فهو شفت الكلمة دي على طول خد inspiration اللي هي معنى إلهام أو تشجيع. inspiration اللي هي معنى إلهام أو تشجيع. تمام. تعال ننتقل على اللي بعده. إيه أوان is a person. تمام. قالك person هو شخص. تمام. from whom you are descending. الكلمة دي احفظ لي معناها بمعنى ينحدر، فعل بمعنى ينحدر أو يتدهور. تمام. بمعنى ينحدر أو يتدهور. مميزا عن وكمان from many generations ago. هو قالك شخص، شكرا، بدل قالك شخص وبيعيشوا في كانت أجيال ماضية، شكرا يبقى ancestor اللي هما أجدادنا القدماء. تمام. الاختيارات التانية مش مستاهلة دي. تمام. ننتقل على اللي بعده. A أو an is a site or feature that draws many visitors because it's interesting or enjoyable. بدل قالك الكلمة دي اللي هي اللي هي feature دي معناها سمات، يعني ميزة، سمة أو ميزة. تمام. بيقول لك هي سمة نقط السياح الفيستورز لأن الله هنا بيقول لك interesting شيقة or my enjoyable يعني ممتع، يعني شيقة وممتع. بدل شيقة وممتعة يبقى طبعا هاخد عايز أقول هي معلم جذب سياحي اللي هي attraction اللي هي معناها منطقة جذب سياحي أو معلم جذب سياحي. تمام. اللي بعده ايه او ان نقط is a local. الكلمة دي اللي هي residentially اللي هي سكني، يعني معناها المناطق السكنية او المناطق السكنية او المناطق المحلية. community within within برضي بمعنى داخل. a town or city. شكرا. هو قال لك منطقة سكنية داخل مجتمع مدينة او دولة مدينة. شكرا. يبقى كده هاخد ايه عايز اقول حي بس، يبقى كده خلصت. هقول neighborhood بمعنى حي سكني. تمام. neighborhood يعني حي سكني. وانا قلتها في الفيديو اللي فات ان لما تلاقي تاون او سيتي خد neighbor يعني معناها حي. تمام. السؤال اللي بعده ايه او ان what is a special right or adventure available to a particular person or group. هو هنا بيقول لك special، خد بالك من special دي. بيقول لك مميز نقط adventure برضه معناها مميز، اشياء مميزة متاحة يعني. بتكون a particular يعني معناها خاص، معناها خاص، شخص خاص او مجموعة. ماشي. هنا بيتكلم عن شخص خاص. بدل يتكلم عن شخص خاص يبقى انا عايز اقول شخص ممتاز، شرف، سمو، يعني شخصية عالية. يبقى انا هاخد بافالين يعني اللي هي معناها شرف او امتياز، بدل يتكلم عن شخصية مميزة او شخصية خاصة.
تمام. السؤال اللي بعده at act the act or progress of keeping انك بتحافظ على الظروف الجيدة وبتحميها من الدمار. حماية الدمار is not called. بدل قالك preserving damage يعني هنا بيحميها، خلاص هي عملية بتحميني من الظروف الجيدة، بتحمي الحاجات المدمرة، خلاص يبقى كده انا عايز حماية او صيانة اللي هي preservation، اللي هي معناها حماية او صيانة. حماية او صيانة. تمام كده، تمام. حط لكم كلمات مفتاحية عشان تسهل عليكم حفظ الديفينيشنز، التعريفات. تمام. السؤال اللي بعده the picture writing cultures used in ancient Egypt is known as نقط. هو بيقول لك كالتشر دي معناها الشخصيات، يا ريت تكتبوها وتعرفوها. هو بيقول لك كتابات مرسومة، يعني كتابات متصورة من شخصيات كانوا بيستخدموها المصريين، مصر القديمة، المصريين القدماء في ايه نقط، في معرفة ايه. طبعا هما الاشخاص دول كانوا بيكتبوا صور عشان يعرفوا بيها، عشان يعرفوا بيها الرموز. ودايما لما يجيب لك سيرة حيطان، معابد، شخصيات بتكتب حاجة على الحيطان او في ورق البردي، خلاص خد هنا معايا الرموز الغير الغرفية اللي هي هاي ريفايز، اللي هي معناها الكتابة الغير غرفية. تمام. تمام. اللي بعده 2 نقط. 2 نقط is to move forward or improve toward a goal. هنا بيقول لك عشان اتقدم او اتحسن لهدف، عشان اتقدم اتحسن لهدف، يبقى انا هنا بتكلم على التقدم، على التحسين. يبقى طبعا مش هاخد ريستورن اللي هي يرمم، اونر هنا يكرم، sacrifice دي معناها تضحية، انا عايز اخد بروجريس. بروجريس اللي هي معنى يتقدم او التقدم. تمام. السؤال رقم 14 2 نقط is to return أن أعود something to that easier better condition يعني حياة، يعني ظروف أفضل by repairing or cleaning. يعني أنا هرجع إيه شيء أفضل، ظروف يعني كويسة. repairing or cleaning يعني انك هتعيد تصليحها او نظافتها. يعني طبعا بدل قالك هعيد هرجع، يبقى يستعيد. واحنا عندنا كلمة يستعيد اللي هي restore، معناها يرمم ومعناها يستعيد. تمام. اخر سؤال في الديفينيشن 2 نقط is to show deep respect publicly or ماشي. هنا بيقول لك ايه؟ هنا بيقول لك ان بيظهر احترام عميق عام بشكل عام ورسمي، وخصوصا في الحفل. ودي معناها الحفل، كلمة جديدة اكتبوها، يعني سجلوها في ملاحظاتكم. في الحفل. تمام. تمام. يبقى كده انت هتاخد معايا ايه؟ هتاخد معايا honor اللي هي معنى تكريم، بدل اتكلم عن شخص بنحترمه، وخاصة especially في الحفل يبقى honor اللي هو معنى تكريم. تمام.
تعال ندخلوا على المشتقات. هتقول لي يعني ايه يا مستر المشتقات دي؟ هقول لك بكل سهولة ان في كلمة بيجي منها الفاعل، ان الاسم، الصفة، الحال. هتقول لي وانا هعرفهم ازاي؟ بطريقة سهلة. انا النهاردة هحل معاك بتعود كتاب المعاصر، ولو الفيديو ده جاب لايكات كتير و فعلت الجرس وعملت اشتراك في القناة، هعمل لكم فيديو قصير بأشكال، يعني أعرف إزاي إيه المقاطع الثابتة اللي هقول لكم عليها في الفيديو الجاي إن شاء الله. لو اشتركت في القناة وفعلت زر الجرس، وهقول لكم على المقاطع اللي هي تحفظوها وتذكروها وتعرفوا إن المقطع ده صفة، المقطع ده اسم، المقطع ده إيه. تمام. تعالوا نحل أول سؤال، وهتبقى بالنسبة لكم إن شاء الله سهلة وميسرة بإذن الله. أيمن is not to finish the project on time made us admire him. يعني بيقول لك أيمن نقط خلص المشروع في الوقت الذي أعجبهم، يعني هم اللي عملوا يعني اتبسطوا بيه. تمام. عندك admire وعندك determination، سوري، عندك كلهم نفس الكلمة وأنا مش هعرف. فبص معايا، بدل هنا آخرها دي صفة، بدل آخرها شان يبقى اسم، ING صفة، وهقولها لكم بعدين في الفيديو بطريقة أوضح. وهنا ده الفعل اللي هو determinate. تمام. هنا بيقول لك أيمن نقط، هنا أنا مش عايز صفة، أنا هاخدها determination اللي هي معناها عزيمة. أنا عايز أقول أيمن كان عنده عزيمة فأن يخلص المشروع في الوقت المحدد، يعني في الوقت المحدد اللي طلبوه هو خلصه. فهنا هاخد determination noun، وهبقى أقول لكم المقاطع اللي تعرف إزاي الكلمة دي اسم، الكلمة دي صفة، الكلمة دي حال. تمام. تمام، ننتقل على اللي بعده، رقم 2. رقم 2 بتقول ايه؟ My tourist my tourist visit the pyramids because of their historical. يعني كثير من السياح بيزوروا الأهرامات لأن الأهرامات التاريخية ايه؟ كلهم بنفس المعنى. بص معايا، انت عندك historical دي صفة. هتقول لي عرفتها ازاي يا مستر؟ هقول لك في الفيديو الجاي هشرحها لك بالتفصيل، وهقول لك على المقاطع الثابتة بإذن الله. تمام. تمام. فانت هنا صفة، وعلى طول قاعدة ثابتة ان بعد الصفة بيجي اسم، وانا هنا عايز في النقط اسم. تمام. تمام. الاسم هم هنا فيهم اللي هتطلع دي اللي هي attraction، اللي هي معناها معلم جذب سياحي. تمام. تمام. لما بإذن الله الفيديو التاني هفهمك امتى تختارها، بس اعرفها معايا ان هنا دي الاسم. تمام. السؤال الثالث بيقول ايه؟ مارينا is proud to live in a peaceful and clean. ماشي، يعني مارينا كانت فخورة ان عايشة في سلام ونظافة وهدوء يعني. واعطيك كذا كلمة دي بالاستبعاد غلط تماما. عندك مفيش حاجة اسمها neighborhood لا، دي غلط تماما. سي ماشي، ماشي ماشي. تمام. بص معايا، انت عندك هنا صفة اللي هي السلام، فدي صفة. تمام. عندك and، وانا قلت المرة اللي فاتت ان and اللي قبليها زي اللي بعديها. فهنا كلين هتيجي ناس كتيرة تقول لي ده فاعل بمعنى ينظف، لا، هنا بيقول لك ان مارينا كانت فخورة ان عايشة في سلام ونظافة، نظافة، يبقى هنا برضه صفة زيها. تمام. وانا لسه جايلها في اللي قبليها ان قبل الصفة اللي بعد الصفة اسم، اي واحدة فيهم اسم طبعا هتطلع رقم بي. رقم سوري سي عشان بي دي صفة وانا عايز الاسم. تمام.
توكلنا على الله. السؤال رقم 4. Our national is expressed through its language and ماشي. بص كده معايا. تمام تمام. هنا عندك national دي صفة. تمام تمام. وانا لسه جايل ان الصفة عايز بعديها اسم، فطبعا الاسم هي الوحيدة اللي هي identity. وممكن تحلها بطريقة تاني سهلة. انت هو ده تعبير عندك اللي هي national identity اللي هي معناها الهوية القومية، بس هنا صفة فانا هاخد هنا الاسم. دي صفة دي صفة فغلط، دي صفة دي صفة، فتلاتة صفات غلط. وهبقى اقول لك في الفيديو القادم بإذن الله. بيقول لك ريم شيرد أبوست تو. أبوست تو نقط زي ما ماشي. عندك تعبير يا ريت تحفظه اللي هو الفعل honor. الفعل honor بتيجي معاه اللي هي ميري مان دي اللي هي معنى يكرم ذكرى. يكرم ذكرى ماشي. وده هناخدوه في التعبيرات قدام يعني، بس انا حبيت اديها لكم معلومة سابقة. اها بيجي قبليه الفعل honor. تمام. معنى يكرم ذكرى خالتها. تمام. عندك خد بالك من تو بيجي، احنا قلناها المرة اللي فاتت، بيجي بعدها الفعل في المصدر. شكرا. يبقى هاخد honor بطريقة سهلة وبسيطة من غير ترجمة ولا بتاع. عندك تو بيجي بعد المصدر. شكرا. تعالى، وفي قاعدة ثابتة اكتبها، ان تو يجي بعدها المصدر، واي فعل واي حرف جر تاني غير تو يجي بعديه الفعل اللي مضاف له اي ان جي او اسم. تمام. تعال حل معايا التانية. 6. Role models are a great. ماشي. هنا بص معايا، اعطيهم لك كلهم شبه بعض. اعمل ايه انا؟ عندك اوف، وانا لسه قايل لك ان اي حرف جر غير تو بيجي بعديه اي ان جي يا اسم، يا اي ان جي يا اسم. تعالى هنا هاخد دي اللي هي الاسم. هتقول لي ايه؟ ما ها في اي ان جي بس دي صفه يا معلم. انا عايز فيرب مضاف له اي ان جي، فيرب مضاف له اي ان جي، اما دي صفه فانا مش عايزها. تمام تمام. ماشي. السؤال رقم 7. The Baroque monuments were noted by the museum experts. تمام. هنا بيقول لك الآثار المحطمة كانت ايه؟ ماشي. الخبراء المصريين. بص الجملة دي مبنية للمجهول. تمام تمام. عشان اعطيك باي زائد الخبراء، خبراء المتحف، ففاعل باي وفاعل يبقى عارفها ان الجملة مبنية للمجهول. تمام. عندك وير. تمام. في حالة المبني للمجهول ووز ووير يجي بعدهم تصريف تالت. تمام. او ممكن بطريقة تاني، عندك مش ووز ووير دول من ضمن فيرب تو بي. ايوه. واحفظها قاعدة ثابتة ان فيرب تو بي دايما يجي بعديه صفة. فيرب تو بي ام از ار ووز وير بيجي بعديه صفة. اي واحدة فيهم صفة اللي هي ان ستارت اللي هي معنى يرمم. تمام تمام. فاعطيتك ليها حلين، يا جملة مبني المجهول يجي تصريف تالت ماشي، او بعد فيرب تو بي بيجي صفة. عايز تحلها كده كده ماشي، انا بديك اكتر من طريقة. ادخل على رقم 8. 8 دي بتقول ايه؟ 8 بتقول the reader يعني القائد مات هاج يعني عمل ايه نقط to protect his problem from danger لحماية الناس من الخطر. طبعا بيضحي. ماشي. ما كلهم نفس الشكل، ما عارفش اختار. تعال بص، عندك أداة اللي هو الايه. الايه والان أداة. هيش دي معناها ضخم،
مش دي صفة؟ تمام، وانا لسه قايل ان الصفة لازم بعدها اسم، لازم بعدها اسم. اي واحدة فيهم اسم اللي هي دي sacrifice اللي هي معنى التضحية، sacrifice اللي هي معنى التضحية. تمام، فدي هاخد صفة، سوري اسم سوري. رقم 9. The school organized a program to increase knowledge about climate change. تمام، هو بيقول لك ايه؟ المدرسة اعلنت عن برنامج عشان يزود نقط عن تغير المناخ، طبعا عن وعي، كلهم شبه بعض. تمام، بص معايا، هنا انا عايز اسم، عشان هنا في فعل عادي زي الجملة الأولى، فأنا عايز اسم، فأي واحدة فيهم اسم دي غلط رسمي، فأنا عايز دي اللي هي awareness، اسم إن المدرسة بتزود، ودي ترجمة، هو بيقولك المدرسة بتعلن عن برنامج لتزويد الوعي. تمام، لتزويد الوعي عن التغير المناخي. تمام، رقم آخر واحدة، we must work to complete the نقط of collection sets، يعني اللي هي المواقع الثقافية. تمام، بيقولك نحن يجب أن نكمل نقط حماية. بص، بطريقة بسيطة، أنا قلت لك المرة اللي فاتت إن بعد إيه وأن وذا يجي اسم، إيه وأن وذا يجي اسم، يبقى اللي فيها الاسم اللي هي preservation، وانا قلت لك ان المقطع اللي فيه اللي هو TION ده مقطع، اللي هو الشن ده مقطع اسم، تشوفه على طول خد اسم. تمام، تعالوا ندخل على المتلازمات اللفظية، ودي بالله عليكم لازم تحفظوها عشان مهمة بيسأل بها في الامتحانات. تمام، هنا المتلازمات اللفظية، تعال هنحل عليها ونشوف شكلها في الامتحان، وركز لي على الفرق بين take breath in وفيل بريت، فركز لي فيهم. إيه الفرق؟ متى هاخد تاك ومتى هاخد دي؟ لو جاب بعديها ان يبقى هاخد تاك، اما لو ما جابليش ان يبقى هاخد فيل اللي معناه شو. تمام. تمام، تعالى ننتقل للحل. اول جملة بيقول لك ايه؟ The school invent experts to نقط knowledge about how ancient Egypt environment مودرن ساينس. يعني بيقول لك المدرسة دعت الخبراء نقاط لمعرفة عن كيفية مصر القديمة تأثيرها على العلوم الحديثة. تمام، أعطيك اختيارات. بص يا عم بطريقة سهلة، انت عندك الفاعل، عندك كلمة knowledge دي اللي هي معناها معرفة. تمام، الفعل الوحيد لو انت مذاكر وحافظ، فانت الفعل الوحيد اللي هيجي معاها هو contribute اللي هو معناها يساهم، يساهم معرفة، او بيساهم في المعرفة، ان المدرسة دعت الخبراء عشان يساهمونا او يدونا معرفة. تمام، سؤال رقم 2، in the college فيستيفال، يعني في المهرجان الثقافي الطلاب بيشجعونا نقط. هنا في نقط، دي غلط، مفيش نقط، هو النقط هنا، النقط هنا. تمام. تمام، الثقافة with investor and نقط. ركز معايا، برايد ان يبقى تاك، قلتها لك ان برايد ان يبقى هتاخد تاك، مفيش ان يبقى هتاخد فيل. تمام، وهو الراجل في الاختيارات مريحك. تمام، اللي بعده they met last night to نقاط a plan. تمام، وكمل باقي الجملة خلاص. بص معايا، عندك أبلان اللي هي خطة، ماشي بطريقة سهلة. انت هنا اي واحدة فيهم بيجي معاها ما بيجي معاها بلين خطة، لو انت مذاكرها هتطلع ماك بمعنى يخطط. تمام، وده فعل بمعنى يخطط. تمام، the architect المهندس المعماري عمل ايه؟ built نقط نيو أسوان، يعني في بتاع أسوان ده، عايز أقول طرق، وهي الوحيدة اللي بتيجي مع build اللي هي نيو رودز اللي هي بناء طرق جديدة. طبعا المهندس المعماري هيعمل ايه؟ هيبني طرق، مش هيعمل تاريخ يعني ولا ثقافة ولا أمثلة واضحة.
تمام. السؤال اللي بعده volunteers help نقط children every day. بيقولك المتطوعين بيساعدوا ايه الأطفال كل يوم. عايز أقول إن هل المتطوعين هيشكلوا مستقبل الأطفال كل يوم؟ لا، دي غلط طبعا. تمام. يكرموا التاريخ، هو المتطوعين بيكرموا التاريخ؟ برضه لأ. هل المتطوعين بيبنوا أحياء؟ لا، المتطوعين هم دايما بيساعدوا الناس، بس بيساعدوا الأطفال في بناء الأطفال يعني. لا، هم بيساعدوهم في إن يشاركوا الثقافة معاهم، اللي هي share culture with، اللي هي معناها يشارك الثقافة. فهنا المتطوعين بيساعدوهم في مشاركة الثقافة، وده تعبير يا ريت يتحفظ. سؤال رقم 6. مارينا بتعرض اوفر 2 نقط ذا شوبينج. تمام، وكمل باقي الجملة. خلاص، انا عايز اسهل لك الامور. عندك ذا شوبينج، هي مارينا بتقول لك ايه؟ مارينا عرضت ايه؟ الشوبينج. ذا شوبينج بيجي معاها كده على طول الفعل دو، ودي مهمة. دو ذا شوبينج. تمام، وبيجي معاها برضه جو، فالاتنين ينفعوا. جو شوبينج، جو ذا شوبينج، ودو ذا شوبينج. تمام. اللي بعده رقم 7. Our school is rising funds 2 نقط road in the ماشي. هو بيقول لك مدرستنا بتزود التمويل ايه؟ نقط الطرق في المناطق، يعني في المناطق الحضرية الريفية كل سنة. طبعا هو هنا لسه قايلين بدل يتكلم عن طرق يبقى هناخده بيبني بس. المدرسة بتزود التمويل بتاع بناء الطرق بكل سهولة، انت تقدر تحلها من غير ما تترجم. تمام. ذات شاريتي بيقول لك ذات شاريتي جرو 1 2 نقط. الجمعية، المجموعة بتاعت الجمعية دي أرادوا أن ايه؟ نقط المعرفة تو هيلب عشان يساعدوا في تحسين التعليم بتاع المناطق الفقيرة يعني. تعال بص معايا knowledge معنى معرفة. ماشي يا عم، معرفة. فهنا طبعا هاخد ايه؟ لسه حلنا متكررة، برضه بيجي معاها يساهم، بيساهم معرفة او بيقدم معرفة، اللي هي contribute. تمام. سؤال رقم 9 بيقول لك the government is investing in project 2 نقط the future for the next generation. الحكومة بتستثمر مشروع ايه؟ مستقبل، اللي هو الأجيال الجاية المقبلة. هنا بدل قال لك الحكومة هنا بتعمل ايه؟ المستقبل. هي الوحيدة اللي بيجي معاها المستقبل، اللي هو بتبني مستقبل. هنا الحكومة بتستثمر المشاريع في بناء مستقبلنا، بناء المستقبل للأجيال القادمة. تمام، في بناء مستقبلنا. دي معتمدة على الترجمة شوية. آخر واحدة the lecture will knowledge about how climate change. ماشي. بيقول لك the lecture دي معناها المحاضرة، عشان تبقوا عارفينها. المحاضر سوف ايه؟ نقط معرفة. طبعا المحاضر بيدينا خلاص، بيدينا معرفة عن كيفية تأثير المناخ على الآثار القديمة. تمام. كده حلنا معاكم المتلفظات اللفظية. تعال هنحله معاكم المترادفات والمعاني. دول هنحلهم معلش بسرعة عشان مطولش عليكم في الفيديو. بيقولك we are proud of our ancestors. تمام. بيقولك هنا نحن نكون فخورين بأجدادنا. تمام. هو هنا بيقولك عايز ايه؟ عايز 2 من معاني the meaning. بدل قالك the meaning دي يعني هو عايز المعنى. فبدال يتكلم عن المعنى خد معايا معنى كلمة ancestor اللي هي أجداد أو بتاع، forefather بمعنى برضي، ودي برضه بمعنى أجداد. الكلمتين دول بمعنى أجداد. وطبعا سؤال السينما والأنتونيم سؤال مهم يعني،
سؤال هو نظامه 5 اختيارات وتختار منهم 2. تمام. The Great Pyramids is a people بيقول لك الأهرامات مالها، بيقول لك الهرم الكبير، ماشي. عايز عكس attention اللي هو معناه عكس attention the antonym. تمام the antonym. تمام. عكس attention طبعا لو انت مذاكرها هتطلع للجدول هتلاقيها، فدول هيطلعوا بمعنى تنافر. الكلمتين دول بنفس المعنى، بمعنى تنافر او يعني عدم توافق. تمام. اللي بعده لينا شو determination هو بريبير. يعني بيقول لك لينا دي بتعرض عزيمتها عندما تجهز للمسابقة يعني. فهو هنا عايز ايه؟ هو هنا عايز معنى ولا عكس؟ لا هو عايز معنى. the meaning معنى. المعنى طبعا furnace دي معناها ثبات او اصرار، ودي برضه معناها ثبات او عزيمة، ويا ريت تتحفظ الكلمة دي مهمة. تمام. تمام. السؤال اللي بعده بيقول لك هم قرروا ان يحافظوا على المباني القديمة. هو عايز عكس 2. عكس كلمة يحافظ. طبعا عكس كلمة يحافظ دي يحمي، فغلط. دي معناها يفسد او يدمر، ودي برضو معناها يحافظ. ودي برضو معناها يدمر او يهد يعني. تمام. تمام. ماشي. مستر راشا ماله بيقرر ان يلهم الطلاب على القراءة الاكتر. عايز 2 من ايه؟ 2 the meaning يعني المعنى. معنى inspire قلنا معنى يلهم. تمام. يلهم يبقى encourage بمعنى يشجع، نفس المعنى. وعندك motivate اللي هو معنى يلهم او يشجع، فالاتنين بنفس المعنى. تمام. تمام. اللي بعده المشاكل الاقتصادية. أنا هترجم على طول. المشاكل الاقتصادية للدولة بتعمل تقدم للدولة ببطء. عايز 2 عكس. ركز معايا هنا. opposite in meeting to يعني عكس المعنى اللي هو تقدم. طبعا عكس تقدم regress تأخر، وديسلاين يعني انخفاض أو تأخر برضه. advance متقدم، دي برضه متقدم. التلاتة دول معنى متقدم أو يطور. our heritage بيقول لك تراثنا بيعكس على في ايه التقليدي. عايز بوز عايز معنى كلمة heritage احنا واخدينها معنى تراث، صح؟ بس فاللي معنى تراث اللي هي legacy بمعنى تراث او ميراث، و inherit بمعنى برضه تراث او ميراث، وهتاخدوها في ليسون 3 و4 في اليونت دي يونت 1 بمعنى ميراث او تراث. تمام. اخر سؤال the country الدولة بتخطط في ايه؟ في ان تستعيد المباني الجديدة، المباني القديمة، سوري، المباني القديمة. هو عايز عكس كلمة 2 عكس كلمة restore. عايز عكس كلمة يرمم يستعيد، عايز طبعا يهدم. فطبعا دي بمعنى يدمر او يفسد damage، وران برضه بمعنى يدمر او يفسد. تمام. كده احنا حلينا معاكم سؤال السينونيم والانتونيم بكل سهولة، وده معتمد على الحفظ بقوة. تمام. تعال ندخل على الاكسبريشن. اول سؤال بيقول لك ايه؟ making good يعني بيقول لك من اجل عمل خطط جيدة عشان ايه؟ نجاح، عشان تحقق نجاح اعظم يعني. بص بكل بساطة، عندك افعال. بص هنا في تو وبعدها ing، خد لايس اللي هي معنى يؤدي، ودايما الفعل ده بيجي بعديه تو وفيرب مضاف له ing بس بطريقة سهلة. تمام. اللي بعده بيقول لك your true achievement is what makes you يعني بيقول لك الانجازات الحقيقية التي تجعلنا ايه. طبعا الانجازات الحقيقية التي تجعلنا نقف بفخر، ان نبقوا فخورين بنفسنا. طبعا التعبير ده مفيش، وانتو ده برضه غلط، وبيت وتو بي ده ان نكون فخورين. لا، انا عايز اقول انجازاتنا العظيمة
او الصحيحة بتخلينا ايه نقف بفخر، اللي هو state with pride، نقف بفخر. تمام. before starting the group project the students had to نقط on the design first. يعني بيقول لك قبل ما ابدا يعني المشروع، الطلاب عندهم ايه في التصميم الاول، يعني بطريقة سهلة. انت عندك هنا on، صح؟ وعندك تعبير بيجي دايما معاه هو on، اللي هو focus on بمعنى يركز على. واحفظوا التعبير ده مهم. focus on بمعنى يحفظ، يركز على، سوري، بمعنى يركز على. تمام. السؤال اللي بعده the science club decided to نقط building. تعال بص معايا building. building هنا ing، واي فيهم حرف فيهم ing هاخد هنا contribute to اللي هو معنى يساهم فيه. انا عايز اقول ان النادي العلوم قرر ان يساهم في بناء نظام شمسي نموذجي. يعني هتقول لي يا مستر ما انت لسه قايل لنا ان تو بيجي بعدها مصدر، هقول لك ماشي، بس في افعال شاذة بيجي بعدها اي ان جي. تمام. وده من ضمن الافعال الشاذة اللي هي contribute to معناها يساهم فيه بيجي بعده اي ان جي. تمام. زي late to كده. اللي بعده in their speech the students were asked to نقط about their favorite historical leader. يعني بيقول لك هنا الله، هنا بيقول لك ايه في الخطابات الطلاب بيسألوا ايه عن القارئ التاريخ، القارئ التاريخ المفضل. بص بطريقة سهلة، مش هو بيقول لك في الخطابات، يبقى هم لازم هيديني عن موضوع اللي هو speak about. speak about هو بيتحدث، بدل قال لك خطابات يبقى هو بيتحدث وبيتكلم الطلاب عن القارئ المفضل بس. تمام. The geography lesson explained how Tater used to travel نقط. تمام. بص كده معايا، هو بيقول لك ايه درس الجغرافيا اتشرح لنا عن استخدام ايه. بص عندك ترافل بيجي بعديها كده حرف الجر على طول across بمعنى يسافر عبر الصحراء. تمام. يسافر عبر. يبقى درس الجغرافيا بيشرح لنا عن كيفية ان نسافر عبر الصحراء. تمام. الصحراء الشرقية. تمام. سؤال رقم 7 we should always try to نقط our mistakes to make to mistakes to improve ourselves. تمام. بص كده، هو بيقول لك ايه نحن يجب علينا ان نحاول ايه، نحاول نتعلم من اخطائنا، نتعلم من اخطائنا ونحسن من انفسنا. يبقى هنا هاخد learn from يعني يتعلم من. تمام. السؤال 8 بيقول لك I had the chance to نقط a painter school abroad. بيقول لك انا عندي فرصة نقط شريك المدرسة اللي في الخارج، يعني اعمل معاه. بدل اتكلم عن صديق في الخارج يبقى انا لازم هتواصل بيه، اللي هي connect with connect with. تمام. تمام. اللي بعده the high dam is designed to protect Egypt flooding. بيقول لك السد العالي اللي اتصمم لحماية مصر الفيضان من. طبعا عايز حرف جر بمعنى من، طبعا from. وبطريقة اسهل عندك الفعل protect. الفعل protect دايما بيجي معاه حرف الجر from. ماشي سواء ترجمة او. تمام. حسام knew that a healthy diet could lay نقط improving. بس كده عندك ايه late بيجي بعدها ايه حرف الجر to، بس بيؤدي الى وبعدها ing بكل سهولة. تمام. during the zoom meeting يعني اثناء اثناء الاجتماع students و connect عايز اقول بيتواصلوا مع الخبراء في مجال العلوم. طبعا connect بمعنى ايه يتواصل، بيجي معاها with connect with. ده تعبير برضه من
connect with يتواصل معه، احفظوا على كده. تمام. my scientists contribute العلماء بيساهموا فين؟ يساهم بيجي بعديه حرف الجر to وبعديه verb مضاف له ing بكل سهولة. تمام. تمام. during the interview أثناء الانترفيو مارينا سوف تتحدث نقط عن خبراتها في الممرضة المتطوعة. يعني بص هنا عندك speaks، عندك speak بمعنى يتحدث، بيجي معاها about، بيجي معاها about. وركز معايا، عندك الفعل speak بيجي معاه about، والفعل talk برضه بيجي معاه about، الفعلين دول بيجي معاهم about. تمام. the device الجهاز نقط بيعتمد على ايه؟ الطاقة الشمسية. الكلمة دي معناها بكفء، كفاءة يعني. تمام. عندك depend on دايما، depend on دايما. تمام، بمعنى يعتمد على، زي focus on، الاتنين بيجي معاهم on. تمام. in his presentation Atham will talk. الله، ده لسه جايلها talk و speak، الاتنين بيجي بعدهم about، اللي هو معناه يتحدث مع أو يتكلم مع. تمام. تمام. merchants هنا معناه التجار used to travel نقط desire to عشان يوصلوا للمدن الأخرى. عندك travel ليها حرفين جر، ينفع يجي كروس ويجي معها ويز، بس هنا هناخد كروس ليه؟ بمعنى يسافر خلال. هنا بيقول لك ايه؟ بيقول لك ان التجار بيسافروا عبر الصحراء ليصلوا بالمدن، بمعناها يسافر عبر الصحراء. تمام. اخر سؤال the monorail اللي هو والنقط اللي هو معناه القطر الأحادي. تمام. بيقول لك القطر الأحادي سوف ايه نقط الساحل بيمشي اكتر من 900 كيلو متر. بص، بدل قلت بيمشي اكتر من 900 كيلو متر، يعني انا عايز اقول يسافر طول الساحل اكتر من 900 متر. فانا هاخد التعبير اللي هو اسمه travel along، اللي هو معنى يسافر. يبقى ركز معايا ان travel across معناه يسافر عبر الصحراء، اما travel along بمعنى يسافر، طول او يمر بطول. تمام. تمام كده احنا خلصنا. فاضل اخر حاجة معانا النهاردة اللي هو الفروق بين الكلمات. الصراحة هي مش مهمة قوي، ولكن هنحلها ادينا هنتعلمها مع بعض. هي مش مهمة قوي، ولكن ادينا هنتعلمها مع بعض. اول سؤال بيقول لك ايه؟ don't forget، لا تنسى لا تنسى أن تذكرني إرسال الإيميل قبل العنوان، يعني قبل ما تحط. تمام. هنا أنا عايز الفرق بين دي غلط عشان أنا عايز الفعل يذكر. تمام. remind بمعنى يذكر، remember بمعنى يتذكر. بص remember الفرق بينها إني أنا اللي بتذكر. تمام. بص هو هنا شارحها اني remember انا اللي بتذكر، الشخص النفر لوحده هو اللي بيتذكر، اما remind هو اللي بيذكر، واحد شخص بيذكره. فانا بيقول له لا تنسى انك ترسل لي، لا تنسى انك ترسل لي، شكرا. بدل لا تنسى انك ترسل لي يبقى شخص بيكلم شخص، يبقى هاخد remind بمعنى يذكر. تمام. السؤال التاني بيقول لك I will shopping. shopping سوف اعمل نقط. ماشي. shopping الشوبينج انا قلت ينفع اخد معها حاجتين، لسه كنت جايلها جو او دو، يبقى هاخد A و B. ايوه هاخد A و B، عشان خد بالك معايا اني هاخد جو شوبينج على طول ودو ذا شوبينج. خد بالك من الملحوظة دي. جو بيجي شوبينج على طول، جو شوبينج.
اما دو لا، هو دو ذا شوبينج. تمام، يعني في ذا في النص. تمام. سؤال 3 بيقول لك كريم از نوت سيرفيت ذا بروبلم، يعني بيحل المشكلة بدون أي مساعدة. بص معايا، عندك الفعل في المصدر هنا صح؟ هنا معنى قادر بس بيجي بعدها اي ان جي فغلط. able to ماشي بيجي بعدها المصدر صح. براوت اي ان جي هنا مصدر. تمام. تعال بص على المعنى معايا هنا. بيقولك ايه؟ بيقولك كريم قادر انه يحل المشكلة بدون مساعدة، يبقى انا هاخد دي عشان الترجمة بتقول لك قادر يحل المشكلة ويجي بعديها مصدر دي اي ان جي. تمام. عمر is not represent his school in the competition. عمر ماشي هنا بيعيد تقديمه في المدرسة في المسابقة. تمام. هنا انا عايز ايه؟ هنا انا عايز اقول براود، عايز اقول بيتفاخر، يعني هنا عايز اي ان جي غلط. take pride in ماشي. proud to ماشي. take pride in دي عايزة برضه فعل مضاف له اي ان جي فيعني غلط، ودي عايزة اي ان جي فغلط. وانا قلت لك اي حرف بيجي بعده اي ان جي. هنا مصدر يبقى على طول بكل سهولة براود تو. براود تو يعني عمر متفاخر، وبيجي قبلها verb to be، يعني be proud to ومصدر. تمام. السؤال رقم 5 نفس الفكرة، ولكن ركز معايا. بيقولك شي نقط. هنا جاب لك هير توتر، وجاب لك is verb to be. يعني عايز اقول جاب لك verb to be ماشي. هي نقط ايه؟ فخورة بالفوز، the winner، بالفوز المركز الاول في السباق. تمام. هنا انا هنا عايزة مصدر فغلط. هنا جايب لي اسم ودايما فغلط. براود اوف بيجي بعدها اسم اي ان جي. تمام. هنا بمعنى الفخر لا، مفيش تعبير. انا بقول لك هنا عايز فيرب تو بي وبعدها يجي اسم، ده مش تبعنا. ده ماشي بس ده بيجي بعده اي ان جي فبرضه غلط. يبقى انا هاخد ده. يبقى انا هقول ايه؟ ان هي بتكون فخورة ببنتها الذي كسبت، يعني حصلت على المركز الاول في السباق. تمام. فدي اي ان جي مش تنفع، دي التعبير مش هيركب معاه يعني غلط. دي عايزة مصدر فغلط. فانا هاخد براود اوف اللي بيجي بعدها اسم وفي نفس السياق. تمام. السؤال رقم 6 بيقولك هي بترفض ان ايه؟ agree. بيجي بعديه ايه على طول كده؟ agree بيجي بعديه حرف الجر تو بس بكل سهولة، مفيش غيره. يا تو يا اون، يا تو يا اون، بس هي تو النسبة الأكتر. ماشي يا تو يا اون. تمام. ادخل على بعده. the children ran the street looking. ماشي. بعد ما مشينا يعني لفينا الرايت يمين ويسار. تمام. عندك ran across، وده فعل بمعنى يهرب او يمشي. ماشي. وهتلاقيه هنا يعتبر ممكن يكون شارح هو. خلاص. فهنا انا هاخد ران اكروس بمعنى ان الاطفال هربوا او اطفال مشوا. اطفال مشوا الشارع بعد ما لفوا، يعني بعد ما اعتنينا بيهم شمالا يمينا ويسارا. تمام. the new manager is نقط. المدير الجديد عمل ايه؟ المدير الجديد نقط، ركز معايا، نقط بكفاءة. تمام. بص عندك is verb to be وعندك ing. تمام. هل هاخد بي براود تو؟ عايزة مصدر غلط. دي عايزة مصدر برضه غلط. دي ملهاش علاقة بالترجمة. ده انا عايز اقول ان المدير الجديد قادر ان يعمل تيم عالي مستوى كفاءة، يعني قادر يعمل ان مستوى كفاءة. فطبعا كامبل اوف هي اللي بيجي is كامبل اوف هو الفعل مضاف له اي ان جي. تمام. اخر اتنين معانا the two components will agree a new price for the project before selling the mesh.
هو بيقول لك ايه؟ بيقول لك الشركتين سوف يتفقوا على سعر جديد في المشروع قبل ما يعني يأسسوا او يعني تمام. عندك اجري، انا قلت لك بيجي بعديها يا تو. اجري قلت لك يا بيجي بعديها حرف الجر تو او اون. خلاص، تو او اون. فهنا اون صح. هنا في لخبطة. هو المفروض اخد او بي، هنا عاملها بي وسي، فهنا المفروض A and B. مش B صح بس C غلط، هي المفروض on و to. تمام. تمام. about دي مش حتى في الشرح هو ما شرحهاش. لا سوري لا صح on. لا بيجي بعديها on او about. on او about. تمام. on او about بمعنى يتفق. فهنا هم اتفقوا على السعر، فانا هاخد لا الاجابة الصح. الإجابة الصح لا مش هتبقى دي ولا دي. هتبقى بي. لا سوري. هتبقى بي اند سي اللي هو on و about. ودي معتمدة على الترجمة، لأن بيقولك الشركتين سوف اتفقوا على السعر بتاع المشروع. ودايما لما يجيب لك سيرة اتفاق عن أسعار أو شركات وكده، خد يا on يا about. أما لو جابها بمعنى كده زي كده، زي كده بمعنى يوافق، فخد معاها تو. لو جت بمعنى يوافق خد معاها تو. جت بمعنى يتفق خد معاها يا on يا about. والفروق في الكلمات والحروف الجر مش مهم جوي، ما بيجيش في الامتحانات. ما بيجيش في الامتحانات، يعني مش مهمة جوي. آخر سؤال يبقى هنا B and C. وماشي، نحن نمشي نقط الشاطئ مستمتعين بغروب الشمس والبحر. تمام. هنا عندك ده تعبير احنا ماشيين. عندك walk بمعنى يمشي، فطبعا بيجي معاه. وانا قلنا ان احنا بنمشي على مدار، يبقى هنا هاخد along اللي هو احنا نحن نمشي طول الشاطئ واستمتعنا لغاية مغروب الشمس والبحر. وكده نكون خلصنا معاكم التعريفات والسينونيم والأنتونيم والفروق وحروف الجر وكله. وياريت تكونوا قد استمتعتوا معنا. وياريت لا تنسى أن تعمل الاشتراك وتفعيل زر الجرس ليصلك مع كل جديد. وإن شاء الله هعمل لكم فيديو تاني نحل الجرامر بطريقة أسهل في فيديو تاني. ومعلش لو الفيديو كان طويل شوية جزئوه. وبالتوفيق، ربنا معاكم. سلام.